هلا والله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سجاد من قناة منوعات الاندرويد. اليوم جايب لكم طريقة تحميل برنامج جو لانشر اللي هذا جاي تشوفونه. شوفوه، طبعا كلش حلو، تقريبا يشبه الايفون. حخليكم رابط تحميل البرنامج بالوصف هسه الفيديو. طبعا هاي قدامكم، هاي تدوسون عليها، شوفوا هاي تنظف، منظف، دوس بوش ينظف لك. وهاي هنا 88% تعزيز، يعني تسريع الهاتف. اي شوفوا، طبعا برنامج كلش حلو، تقريبا شلون الايفون هيك. هاي تدوسها يبرد الجهاز، شوفوا شلون هو شوي شوي هيك يمشي بعدين يبرد الجهاز. طبعا بيه ميزات، يعني مثل وين تغيير الخلفية، تغيير الاسلوب، حديث، ادوات، تأثير، كاميرا زي هاي الكاميرا كلش حلوة، كاميرا جميلة كلش يعني. هذا البرنامج هو شلون ما تريد تحمله، طبعا متجر بلاي. وين انتظر تحميله. كتبوا بس لانشر، يطلع لكم اول واحد مطلق جو لانشرز، مطلق جو لانشرز، هذا اول واحد. من تطبون عليه شوفوا هذا شوف روعة روعة كلش حلو، طبعا يعجبكم ان شاء الله. وطبعا شباب اذا عجبكم الفيديو سووا لايك، واذا ما عجبكم سووا ديزلايك، ولا تنسون لايك واشتراك بالقناة. كان معكم سجاد من قناة منوعات الاندرويد، مع السلامة.